ليس كل امرأة يمكن استبدالها بأخرى. هناك امرأة لو ضاعت منك وفرطت بها فلن تجد من يشبهها. سوف تمضي بقية حياتك تجمع بقايا صورتها من 1000 امرأة أخرى، لكنك لن تتمكن من جمعها لتعويض غيابها. سلام سلام، على سلامتكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. ليكم وحشة كبيرة. قبل ما نوري لكم الوصفة تاع اليوم ولا يعني نمدها لكم، نصلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. نبداو على بركة الله. هنا يا البنات عندي كيلة بيض، وعندي كيلة زيت، عندي كيلة سكر، وكيلة مايزينا، وعندي الفارينة باش نطم بيها. هنا يا البنات في الجفنة تاعي درت مغرفة كبيرة تاع la vanille ومغرفة كبيرة تاع zeste de citron، معناتها مبشور الليمون. هنا يا البنات في هاد ال bol جاوني 6 حبات بيض. تقدروا تكيلوا بالكاس تاع هذاك ام وليد ولا n'importe كاس يكون عندكم. هنا يا البنات نحط الكيلة تاع السكر cristallisé، يعني سكر حبيبات. نخلطو مليح بيدينا السكر مع البيض باش يتحل هذاك السكر وتولي لنا كيما الكريمه. كي بديت نحس بلي السكر رجع دايب ندير الكيلة تاع الزيت. ومن بعد نزيد ندير كيلة تاع المايزينا ونخلط مليح حتى كي يتجانسوا كامل المكونات اللي درتهم. نبدا نزيد في الفارينة ومن بعداتيك ندير في وسطها 2 خميرة كيميائية، يعني 20 غرام، كل sachet فيه 10 غرامات. نخلطو كامل المكونات ومن بعداتيك نبداو نزيدو في الفارينة حتى كي تولي لنا عجينة تكون طرية. هذا هو القوام تاع العجينة اللي نسحقوه. هنايا البنات ندير في ال plan de travail ديالي رشة تاع فارينة ومن بعداتيك نحل العجينة ديالي ونحط من جهة تبيسي فيه شوية فارينة باش هكذايا الطابع ديالي ما يلصقش ونحي الحبات facilement. هنايا البنات راني درت حلوة الطابع ولا الطورنو كيما كانوا يقولوها بكري. هنا راني رايحه نديرها بالطليه. la vidéo ما رانيش حابه يجيكم طويل باش هكذايا ما تملوش. الطليه راني رايحه نكتبها لكم في صندوق الوصف، اخاطر كنت درتها معاكم في الوصفه تاع العرايش والكعكات. المهم يا البنات نكمل كامل، نحل العجينه ديالي ونطبعها، والفرن تاعنا راهو مشعول على 180 درجة. المهم يا البنات نكمل ونروح نطيبها، ومن بعداتيك نولي ليكم كيفاش نطليها. بعد ما طابت لي ودرت لها الطليه يا البنات، نزينها بال vermicelle، وبعد ما تنشف نقيها كامل من التحت، نحي لها كامل هذاك الزوائد تاع الطليه. شوفوا يا البنات حلوة الطابع ولا الطورنو كيما يعيطوا لها، واش نقول لكم، خرجت ما شاء الله. même هذاك الذوق تاع الطليه درت لها خاطر القارص كيما المرة اللي فاتت، خرجت وحد البنه. واش نقول لكم، شهيتكم في الجنة يا البنات ويا الحباب، سيو جربوها وما تندموش. راكم رايحين ديروها يعني في نهار، ماشي obligé ديروا quantité كبيرة، تقدروا ديروا غير كويس صغير ولا كش فنيجل وديروا حبيبات. شهيتكم في الجنة يا البنات ويا الحباب، خليت لكم الصحة والعافية. اللي عجبتها الوصفة ولا فيديو تاع اليوم ما تنسونيش في j'aime وهذاك ال commentaire اللي شباب كيما نتوما. المهم يا البنات خليت لكم الصحة والعافية والستر، استودعكم الله، سلام.